السلام عليكم، اهلا وسهلا بيكم. اخر مره كنا خلصنا طبعا موضوع الكولينج تاور. احنا كده اتكلمنا عن التشيلرز والكولينج تاورز. دلوقتي هنتكلم عن البمبات بتاعتي. طيب البمبات بتاعتي طبعا ليها اشكال كتيره بتستخدم. في اشكال يمكن شبه الانواع بتاع الكمبريسور زي الريسبريكيتنج وزي اللوب او السكرو بامز، وفي طبعا السنتريفيجال بامب. فاحنا في التكييف الموست كومن بتاعنا او الشغل الرئيسي بتاعنا بنشتغل في السنتريفيجال بامبس بس، ما بنحتكش بالاشكال التانية دي تماما اللي ممكن بيستخدموها في حاجات زي البترول وحاجات زي كده. طيب فاحنا هنتكلم هنا بس عن السنتريفيجال بامبس. اشهرها طبعا الانواع بتاعتنا الهوريزونتال والفيرتيكال سبليت كيس، الاند سكشن والكلوزد كابل والانلاين بامبس زي الفيرتيكال والهوريزونتال. طيب خلينا ناخد لمحة كده عن كل حاجة منهم. الانلاين بامب طبعا زي ما انتم شايفين بيبقى الفكرة بتاعتها ان هي ما بتاخدش مساحة على الارض وحجمها صغير شوية، والموتور بتاعها بيبقى فوق وما بتاخدش مساحة على الارض كتير، وهي ممكن تتركب على الخط مباشرة، بالتالي ما بقاش فيه محتاج ان انت تطلع وتنزل. او ممكن هنا في التركيب بتاعتها ساعات بتبقى برضو بتركب عادي وتطلع، بس بتبقاش واخدة مساحة على الارض او الحجم بتاعها صغير شوية. طيب الكلوزد كابل نفس الحكايه برضو، الفكره ان هو صغر البامب جدا وخلى الكابلنج بتاعها ضيق جدا بحيث ما تاخدش مساحه كبيره، والبامب يبقى حجمها صغير والرينج بتاعها برضو كذلك صغير. ده نفس الشكل بتاع الكلوزد كابل بس اكبر سنه. الهوريزونتال سبليت كيس او اشهر بامب عندنا بتستخدم في التطبيقات بتاعه التكييف عموما. الفكره الرئيسيه بتاعتها ان انت عندك هنا الامبيلر بتاعك بيبقى موجود تحت هنا اللي هو طالع فوق، والجزء بتاع البيرنجز بتاعته والحاجات دي مربوط فوق بكيسنج بيتفك بمسامير من هنا مباشرة. فوقت الصيانة او تغيير البيرنجز او حاجة زي كده بيبقى الموضوع سهل جدا ان انت بتفك، يبقى قدامك الموضوع جاهز كامل. وطبعا الموتور بتاعها بيبقى وراها، وهنا الكابلينج اللي ما بيربط ما بينهم، وبيبقى ليها قاعدة ستيل او بتعمل لها قاعدة خرسانة في الارض عشان تتثبت عليها. طيب ده الشكل بتاعي اهو، برضو نفس الفتحة، الامبيلر بيبقى جوه والبيرنجز بتاعتي بتبقى موجودة زي ما احنا شايفين. هنا طبعا نفس الحكاية، بس هنا في كذا امبيلر جوه مالتي ستيج. طيب الفيرتيكال سبليت كيس زي اللي احنا كنا بنقوله في الهوريزونتال بالظبط، بس الفرق ان هو الفتحة بتبقى من الجنب. فزي ما احنا شايفين الصيانة بتبقى بتتفتح من الجنب ده، سواء الموتور فوق زي هنا او الموتور في الظهر بتاعها زي الفيرتيكال بالظبط. تمام. دي الاتنين جنب بعض عشان تبقى واخد بالك من الفرق، هنا horizontal split case وهنا vertical split case. طيب الاند سكشن برضو من الحاجات اللي بتستخدم كتير في المجال بتاع التكييف، وهي الرينج بتاعها بيبقى قريب كتير من الهوريزونتال سبليت كيس، بس بتبقى واخدة احجام اقل شوية. وبيبقى ليها طبعا القاعدة الستيل بتاعتها، وزي ما احنا شايفين الموتور بيبقى في ظهرها برضو، سواء الكابلنج بتاعها قريب او بعيد شوية. تمام. دي صور برضو ليها تاني كلها من شركة جرامفوس. دي اشهر البمبات اللي احنا بنستخدمها في التكييف. يمكن تكون في اشكال تانية او طرازات تانية موجودة، بس دي الاشهر او الاعم، تبقى عندك فكرة عن الاشكال بتاعتها والاستخدامات بتاعتها. وان شاء الله المرة الجاية هنكمل في ازاي بنعمل ديزاين او نختار البامب المناسبة بتاعتنا.